هلو حبايب قلبي، طلبة رابعة ابتدائي في كل مكان ومن كل المحافظات. ويلكم باك تو انجلش انلوكد مع ميس بسنت. النهارده اول فيديو لينا مع بعض في الترم الثاني. انا عارفه ان انا اتاخرت عليك شويه كده، بس ما كانش بايدي. فاحنا جينا لك قبل العيد علشان نلم معاك كل اليونتس اللي فاتتك، وبعد العيد انتظرنا هنكمل معاك باقي المراجعات علشان تدخل امتحان الشهر تقفله زي ما احنا متعودين على طول. فلو انت كنت من متابعينا الحلوين ما تنساش تعمل لنا لايك وشير للفيديو عشان كل اصحابك يستفادوا، ولو انت من متابعينا الجداد ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد احنا هننزله لك الفترة الجاية. ويلا بينا دلوقتي زي ما احنا متعودين نمسك السكتش والقلم بتاعنا علشان اي كلمة او اي قاعدة جرامر انت هتكون نسيها فتكتبها معايا وتعمل ريفيجن عليها بالكامل. والنهاردة ان شاء الله احنا هنراجع مع بعض على اول يونت كان عندنا في الترم الثاني، وهينزل لك بقية اليونتس بشكل منفصل، وبعد العيد هينزل لك مراجعة نص المنهج بالكامل. فاتبسط وخد اجازتك براحتك واستعد للي هيحصل وللمفاجآت اللي هنعملها لك بعد العيد. ويلا بينا دلوقتي let's start our revision. يلا بينا دلوقتي يا بطل نشوف كل الأسئلة اللي بتجيلنا في المنهج. عندنا سؤال choose the correct answer from A, B, C or D. هنختار الإجابة الصحيحة. تعالى كده نشوف مع بعض بيقول لنا إيه. بيقول لي our new neighbor is very. جاري الجديد، كلمة neighbor معناها جار. Our new neighbor is very. جارنا الجديد بيكون إيه؟ He always smiles. هو دايما بيبتسم and helps others. ودايما بيساعد الآخرين. يبقى أكيد is very friendly. كلمة friendly معناها شخص ودود، لكن كلمة friend لوحدها معناها صديق أو صاحب. Number 2. We stayed indoors. كلمة indoors معناها في الداخل، والopposite بتاعها أو العكس كلمة outdoors. فهو هنا بيقول لي we stayed indoors. احنا قعدنا في الداخل يعني فضلنا قاعدين في البيت because علشان it was a day. عشان هو كان يوم ماله rainy day، كان يوم ممطر، فاحنا فضلنا قاعدين في البيت ما خرجناش. Number 3. We should take care of that. كلمة take care of معناها يعتني بيه. احنا لازم نعتني بيه that by planting trees، بان احنا نزرع الاشجار and not littering، وما نرميش القمامة. يبقى take care of the environment، وكلمة environment معناها البيئة. Number 4. After finishing my homework، بعد ما بخلص الواجب بتاعي I felt calm. أنا بحس إن أنا هادي and relaxed ومسترخي. بعد ما بخلص كل اللي ورايا بحس إن أنا مرتاح. يلا بينا دلوقتي number 5. بيقولي the villagers collected water from the old. يعني القرويين بيجمعوا المية أو بيحصلوا على المية from the old every morning. بيجمعوا المية منين؟ من الويل أو من البير، الآبار اللي بنحصل منها على المية. Number 6. The farmer planted wheat. يعني الفلاح زرع القمح. كلمة wheat معناها قمح and corn والذرة in his rooms يعني أوض، playgrounds يعني الملاعب، schools يعني المدارس، ولا fields الحقول. زرعهم في الحقول بتاعته. Last Sunday يوم الحد اللي فات we walked along the. احنا تمشينا على طول ايه and so many birds. وشفنا طيور كتير. يبقى احنا تمشينا على طول الريفر بانك اللي هي ضفة النهر. Number 8. Farmers take care of their. يعني الفلاحين بيهتموا بإيه؟ To grow enough food for everyone. علشان يزرعوا قدر كافي من الأكل for everyone للناس كلها. فأكيد هم بيهتموا بالcrops أو المحاصيل. Number 9. Birds can fly. الطيور بتقدر تطير. A great without stopping. من غير ما تقف. يبقى أكيد distance، وكلمة distance معناها مسافة. بتقدر تطير لمسافة كويسة من غير ما تقف.
Number 10. The sun is shining. الشمس بتشرق and the sky is clear. والسماء بتكون صافية. That is very nice today. الايه بيكون كويس النهاردة. The weather يعني الطقس كويس النهاردة. When I was young لما كنت صغير I cartoons every day. أنا كنت بعمل إيه في الكرتون كل يوم. طب هنا بيقول لي when I was young وإحنا كنا متفقين من الفيرست ترم أو من الترم الأولاني إن مش لازم إن هو يجيب لك في الجملة حاجة تدل على الماضي زي مثلا كلمة yesterday امبارح، كلمة last مثلا لما اجي اقول لك last week الاسبوع اللي فات، last month الشهر اللي فات، كلمة ago معناها منذ، in the past معناها في الماضي. كل الحاجات دي بتدل على الماضي، بس مش شرط ان هو يجيبها لك في الجملة عشان تعرف ان زمن الجملة ماضي. امال اعرف منين؟ هنا مثلا جايب لي كلمة was وكلمة was معناها كان، يبقى معنى كده ان جملتك في زمن الايه؟ الماضي. يبقى هنا بيقول لي لما انا كنت صغير I watched cartoons every day. انا كنت بتفرج على الكرتون كل يوم. طيب انا ايه اللي خلاني اختارها watched؟ لان الفيرب في الباست او الفعل في الماضي بنكونه بحاجتين. الفعل يا اما بيكون regular verb اللي هو فعل منتظم بحط له دي اي دي اي اي دي، او الفيرب بيكون irregular يعني فعل غير منتظم بضطر احفظه زي ما هو. يعني مثلا عندي كلمة eat يأكل الباست بتاعها او الماضي ate، كلمة drink يشرب الباست بتاعها او الماضي drank شرب، ففي حاجات بتتغير. طب تعالى بقى هنا Number 12 بيقول لي where Ali go last Monday. بص هنا اهو جايب لك كلمة last ولast معناها الماضي، يعني انت عرفت ان زمن الجملة في الماضي. طيب احنا بنستخدم انهي helping verb او انهي فعل مساعد في الماضي؟ كلمة did. في المضارع انت عندك do او does، دول كده في البريزنت او في المضارع. الماضي بتاعهم كلمة did، دي اللي بتدل على الماضي. Number 13 بيقول لي ITV yesterday. بص اهو yesterday امبارح because I was busy عشان انا كنت مشغول. كل الجملة بتاعتك ماضي. طيب هنفي ازاي في الماضي؟ اتفقنا خلاص، بيبقى عندي كلمة did او didn't في حالة النفي، وخليك عارف بعد do و does و did لازم الفعل بعدهم بيجي في الانفينيتيف. يعني ايه في الانفينيتيف؟ يعني الفعل في المصدر من غير اي اضافات. السؤال اللي بعده بيقول لي my brother اخويا a gift هدية for his friend لصاحبه last week الاسبوع اللي فات. كلمة last معناها برضو الماضي، معنى كده ان انا عايز الفعل بتاعي يدل على الماضي. يبقى هقول my brother bought. كلمة buy يعني يشتري، الماضي بتاعها bought اشترى، فانت عايز الماضي، وده يعتبر irregular verb فعل غير منتظم بضطر احفظه زي ما هو. You go to the park last week. عايزه اقول هنا هل انت رحت الحديقه الاسبوع اللي فات؟ طب انا هنا عايزه اسال بهل، يعني عايزه ابدا ب helping verb او فعل مساعد في الماضي. مين عندي في الماضي؟ كلمه did. She to the park yesterday. هي ايه الحديقه امبارح؟ عايزه اقول هي راحت، يبقى she went. كلمة go يعني يذهب، طب أنا عايزة أقول ذهب يبقى went. Last week الأسبوع اللي فات نادية a beautiful picture in art class. نادية عملت إيه في الرسمة أو الصورة الجميلة في حصة الرسم؟ عايزة أقول هي رسمت رسمة جميلة، يبقى أكيد نادية drew. طب إيه ده؟ ليه اخترت drew ما اخترتش draw؟ كلمة draw معناها يرسم، دي في البريزنت، دي في المضارع. الماضي بتاعها drew. He didn't his room yesterday.
عايزه اقول هو ما نضفش اوضته امبارح. طب احنا كنا لسه متفقين من شويه ان دو وداز وديد الفيرب معاهم في الانفينيتيف او في المصدر. بص هنا قال لي he didn't. اول ما تلاقي do او does او did او don't او doesn't او didn't اي حاجه من دول حط دايره قد وشك. ليه احط دايره قد وشي؟ الفعل بعدهم بيجي في المصدر، يعني ما تحطليش فيه اي اضافات، فانت هتقول he didn't clean. طب اللي بعده did you the new movie last weekend؟ عايزه اقول هل انت اتفرجت على الفيلم الجديد في الاجازه اللي فاتت؟ طب انا عندي هنا كلمه did، حطيت دايره قد وشي، الفعل بعدها في الانفينيتيف او في المصدر، يبقى هختار سي. I breakfast early this morning. عايزه اقول انا تناولت الفطار بدري في هذا الصباح، يبقى I had. طب ايه ده؟ انا اخترت ليه had؟ عشان انت عندك كلمة has وكلمة have ممكن يجوا بمعنى يتناول، تمام؟ اللي هي بمعنى ياكل او يشرب، يتناول. طب has و have الباست بتاعهم او الماضي كلمة had، عشان كده اخترنا had. طيب نيجي بقى على السؤال اللي بيجي لنا بعد سؤال اللي تشوز او بعد سؤال الاختيارات، بيجي لنا complete the text. يعني بيجيب لك هنا قطعة، طبعا التايتل بتاعك او العنوان بيكون كالاتي: read and complete the text with the words in the box. يعني ايه؟ يعني انت هيجيب لك هنا كذا كلمة فوق، وهيجيب لك تحت قطعة ناقص منها 4 كلمات، فوق هيجيب لك حوالي 5 كلمات. معنى كده ان انت عندك كلمة ايه؟ زيادة. طب هو حاطط لك ليه الكلمة الزيادة؟ عشان يلخبطك. طب انت عشان ما تتلخبطش تعمل ايه؟ تعال اقول لك. انت المفروض اول حاجة تعملها خالص ان انت هتقرأ كويس جدا الوردز او الكلمات اللي عندك فوق وتترجمها، وبعد كده هننزل على القطعة ونبدأ ان احنا نقرأ ونشوف بقى في كل فراغ هنحط انهي كلمة، وكل ما تستخدم كلمة تشطب عليها. طب تعالى كده نطبق مع بعض. هنا بيقول لي كلمة simple معناها بسيط، كلمة understand معناها يفهم، كلمة buildings يعني المباني، play يلعب، tents يعني الخيام اللي هي الخيمة اللي بنعملها في الصحراء. طب تعالى نشوف. هنا بيقول لي سلمى and her friend، سلمى وصاحبتها talked about their project، اتكلموا عن المشروع بتاعهم. سلمى wrote about the desert، سلمى كتبت عن الصحراء. explaining وشرحت الايه او وضحت ايه اللي موجود في الصحراء. camels الجمال and wells والآبار. طب انهي كلمة من فوق هتكون موجودة في الصحراء؟ اكيد طبعا كلمة tents الخيام، بنعملها عشان ننام فيها في الصحراء. تعال نكمل بعد كده. بص انا استخدمت الكلمة دي فشطبت عليها على طول عشان ما تتلخبطش وعشان ما تستخدمش الكلمة اكتر من مرة. هنا her friend studied city life، صاحبتها كانت بتدرس الحياة في المدينة. with tall اللي عندهم ايه؟ طويل، وcars عربيات and shops ومحلات. ايه اللي هيكون موجود في السري او المدينة؟ اكيد طبعا البيلدينجز المباني، هيكون عندنا مباني طويلة شبه اللي كلنا عايشين فيها. بعد كده they learned that village life، وهي عرفت واتعلمت عن ان الحياة في القرية is بتكون ايه؟ and city life is busy، وان الحياة في المدينة بتكون زحمة. يبقى اكيد طبعا الحياة في القرية بتكون بسيطة، يبقى simple. والحياة طبعا في السيتي بتكون ايه؟ مزدحمة. The project helped them، المشروع ده ساعدهم. How people live differently، ازاي الناس بيعيشوا بشكل مختلف. يبقى طبعا انهم فهموا، المشروع ده ساعدهم انهم يفهموا ان الناس بتعيش بشكل مختلف، لو انا عايش في الصحراء غير وانا عايش في المدينة، غير كمان برضو وانا عايش في القرية. يبقى اكيد understand.
يلا بينا يا بطل ندخل على تاني واحدة. هنا بيقول لي ايه بقى؟ under يعني تحت، boat يعني قارب، stories يعني قصص، farms يعني المزارع، وكلمة game يعني لعبة. هنا بيقول لي last Friday يوم الجمعة اللي فات منى went to the Nile River، منى راحت لنهر النيل with her friend مع صاحبتها. they took هم أخدوا ايه؟ أكيد طبعا أخدوا boat، ما هم راحوا النيل يعني أكيد هيركبوا مركب. and منى helped sail، ومنى ساعدت ان هم يبحروا في نهر النيل، ان هم يحركوا يعني القارب. she saw fishermen، هي شافت صيادين السمك. green، وشافت green ايه؟ اكيد طبعا green farms، شافت مزارع خضراء. palm trees، وشافت نخيل and children playing، وكمان أطفال بيلعبوا. أكيد طبعا مش هيلعبوا جوه نهر النيل، هيلعبوا على ضفاف نهر النيل الريفر بانكس. they ate eggs، هم أكلوا بيض. طبعا هنا عندك كلمة full، هي already طبعا الكلمة دي هنا موقعها غلط، فدي ممكن تكون بس غلطة مطبعية أو حاجة. they ate eggs and carrots، هم أكلوا بيض وأكلوا جزر. a tree، طيب عملوا إيه يعني في الشجرة؟ أكلوهم under a tree، تحت الشجرة. her grandfather told مين؟ يعني جدها قال إيه؟ قال stories، حكى قصص. and منى was happy and excited، ومنى كانت مبسوطة ومتحمسة. طب تعالى ندخل مع بعض على السؤال اللي بيجي لنا بعد كده، وهو سؤال القطعة. بص بقى، سؤال القطعة ده سؤال مهم جدا وبيكون عليه درجات كتير، فاحنا ما ينفعش اننا سؤال زي ده نضيع درجاته مننا. طب احنا هنعمل ايه؟ احنا ما ينفعش ننزل نشوف السؤال لاست ويك اند احمد وانت نروح طالعين فوق نقعد ندور على الإجابة. أولا في أسئلة أنت مش هتعرف تحلها بالطريقة دي ومش هتلاقي إجابتها. تاني حاجة، حضرتك هتاخد وقت أطول بكتير من إنك تقعد تقرأ الأول القطعة وبعد كده تحل. تمام؟ يبقى احنا هنعمل ايه؟ هنقرأ الأول القطعة مع بعض كويس جدا وهنترجمها سوا، وبعد كده ننزل نحل الأسئلة. طب تعالى نشوف. هنا بيقول لي ايه بقى؟ last weekend يعني عطلة نهاية الأسبوع اللي فاتت اللي هي الأجازة اللي فاتت. بيقول لي أحمد went on a trip، أحمد راح رحلة with his uncle مع عمه to the Nile River لنهر النيل. he woke up early، هو صحى بدري. wore a hat، ولبس قبعة to protect himself from the sun، عشان يحمي نفسه من الشمس. and took a small boat، وأخد قارب صغير with his uncle مع عمه. أحمد helped sail and saw fishermen catching fish، أحمد ساعد إن هم يبحروا بالقارب أو المركب وهو شاف صيادين سمك. أكيد طبعا بيعملوا إيه؟ مش بيتشمسوا، بيصطادوا سمك. بعد كده his uncle showed him green farms، عمه وراله مزارع خضراء tall palm trees، ووراله كمان نخل طويل and children playing on the river bank، ووراله كمان أطفال عمالين يلعبوا على ضفاف نهر النيل زي ما أنا لسه قايلة لك من شوية. they ate bread، هم أكلوا عيش، cheese جبنة and cucumbers، وأكلوا كمان خيار under a tree تحت الشجرة. his uncle told stories about the Nile's history، عمه قعد يحكي له قصص عن تاريخ نهر النيل. أحمد was happy، أحمد كان مبسوط and excited، وكان متحمس. at the end of the day، وفي آخر اليوم they went home، هم خلاص روحوا tired but joyful، كانوا تعبانين بس مبسوطين. طب تعالى هنا بيقول لك last weekend أحمد went on a trip with his، راح مع مين؟ his uncle، مع عمه. أحمد and his uncle ate، هم أكلوا إيه؟ bread, cheese and cucumbers. طب يلا بينا answer the following questions. أهم حاجة في السؤال ده
ان انت تكون عارف ال WH question words اللي هي ادوات الاستفهام. طيب يعني مثلا احنا كنا قايلين what يعني ما او ماذا بسأل بها عن غير العاقل، where يعني اين بسأل بيها عن المكان، when يعني مات بسأل بيها عن الوقت، who يعني من بسأل بيها عن العاقل. تمام؟ how يعني كيف بسأل بيها عن الحال أو وسيلة مواصلات. طب تعالى نشوف. هنا بيقول لي what did أحمد see while sailing on the Nile؟ يعني إيه اللي أحمد شافه وهو بيبحر في نهر النيل؟ إحنا قلنا he saw fishermen catching fish. هو شاف صيادين سمك بيصطادوا سمك. سبحان الله، هعلم لك عليها أهو. بص كده أهو. So fishermen catching fish. طيب ندخل على السؤال اللي بعده. Why did أحمد wear a hat؟ وكلمة why معناها لماذا؟ بسأل بيها عن السبب. معناها ليه؟ ليه أحمد wear a hat؟ ليه أحمد لبس قبعة؟ To protect himself from the sun. عشان يحمي نفسه من الشمس. أهو ادي الإجابة بتاعتك. فأنت لما هتكون قاري already التكست هيكون سهل بالنسبة لك إن أنت تجيب الإجابة. بعد كده number 3. How did أحمد feel at the end of the day؟ قلنا how يعني كيف، بسأل بها عن حالك، بسألك أنت عامل إيه، أو بسألك عن وسيلة المواصلات. أقول لك مثلا how do you go to school؟ أنت إزاي بتروح المدرسة؟ فتقول لي I go by bus. أنا بروح بالأتوبيس. طب هنا بقى بيقول لي ايه؟ بيسألني على وسيلة المواصلات ولا عن حاله؟ عن حاله. بيقول لي هو كان حاسس بايه في اخر اليوم؟ tired but joyful. كان تعبان بس كان مبسوط. تعالى ندخل مع بعض على السؤال المهم ده، والسؤال بتاع الكوريكت بيكون معتمد على قواعد الجرامر اللي عندك في المنهج. لازم نكون عارفين قواعد الجرامر كويس جدا عشان نقدر نحل السؤال ده. طب يلا بينا كده نراجع على grammar unit 1. هنا بيقول لي أحمد reads a book yesterday. أحمد reads a book yesterday. أحمد بيقرأ كتاب امبارح. في حاجة اسمها كده؟ ولا أحمد قرأ كتاب امبارح؟ أكيد طبعا لازم أخلي الفيرب أو الفعل بتاعي في الباست. طيب أنا إزاي أخلي الفعل بتاعي في الماضي هنا؟ هي كلمة read الماضي بتاعها readed؟ لأ، كلمة read الماضي بتاعها read. نفس الكلمة بس هو النطق اللي بيختلف ما بين المضارع والماضي، لكن هي نفس الكلمة. تمام؟ ندخل على number 2. بيقول لي we go to the park last week. عايزة أقول إحنا رحنا الحديقة الأسبوع اللي فات. طب هي كلمة go إيه الباست بتاعها؟ went. يبقى معنى كده إيه؟ إن أنا لازم أكون عارف الفيرب في البريزنت والباست، ولازم تكون عارف برضو وحافظ الكلمات الirregular verbs اللي هي الأفعال الغير منتظمة، لازم تتحفظ زي ما هي. هنا بيقول لي they buy a new toy last month. عايزة أقول هم اشتروا لعبة جديدة الشهر اللي فات. طيب كلمة buy الباست بتاعها bought. buy bought. طبعا ال GH بتكون silent. Did you visited the museum last year؟ عايزة أقول له هل أنت زرت المتحف السنة اللي فاتت؟ طب أنا عندي كلمة did، إحنا متفقين إن هي بيجي بعدها الverb infinitive أو الفعل في المصدر، فما ينفعش أقول did you visited. أمال did you visit؟ فعلي في المصدر هلغي خالص الإيدي. سلمى picked some flowers a few days ago. عايزة أقول سلمى التقطت بعض الورد منذ بضع أيام قليلة. طيب سلمى pick هو البيك الباست بتاعها إيه؟ picked. هتحط لها إيدي. Number 6. What did you eat for breakfast yesterday؟ عايزة أقول له أنت أكلت إيه على الفطار إمبارح؟ طب أنا لسه متفقة معاك، أول ما لقيت دد حطيت دايرة قد وشي، الفعل بعدها في المصدر. طب إيه مس بسنت ده؟ إيه كلمة eat دي؟ أجيب أصلا مصدرها منين؟ ما أنت يا زكي عندك كلمة eat معناها يأكل، الماضي بتاعها ate. أنا بقى مش عايزة الماضي، أنا عايزة المضارع، يبقى أنا عايزة كلمة eat.
My sister do her homework a few hours ago. عايزة أقول أختي عملت الواجب منذ ساعات قليلة. من ساعات قليلة هي خلصت واجبها. كلمة do الباست بتاعها did. طيب ندخل على question number 8. بيقول لي I didn't watch TV last night. عايزة أقول أنا ما اتفرجتش على التلفزيون الليلة اللي فاتت. طب احنا برضو لسه متفقين كلمة didn't بيجي بعدها الفعل في المصدر، يبقى أنا هشيل الإي دي خالص، هخليها watch. طب هنا he play football when he was young. عايزة أقول هو كان بيلعب كرة قدم لما هو كان صغير، يبقى he played. My mother مامتي bake a cake last night. عايزة أقول ماما خبزت كيكة الليلة اللي فاتت. كلمة bake الباست بتاعها baked. وبس كده خلاص الحمد لله. تعالى ندخل مع بعض على question number 6. punctuate the following. يعني لازم تحط علامات الترقيم. طب ايه هي علامات الترقيم؟ قالك يعني هو عايزك تستخدم الكابيتال letters، يعني عايزك تستخدم الحروف الكبيرة. اكيد احنا ما اتعلمناش في الانجليش الكابيتال letters والسمول letters عشان نحطهم على مزاجنا، لا طبعا اكيد في رولز. قالك ايه بقى؟ في بداية كل جملة لازم الحرف كابيتال، دي حاجة أساسية. أول ما أبدأ الجملة بتاعتي أول حرف فيها لازم يكون كابيتال. طب وإيه كمان؟ في نهاية كل جملة لازم بحط نقطة. أول ما تخلص الجملة تحط البيريد أو الفول ستوب أو النقطة بتاعتك. وفي نهاية السؤال بحط question mark، يعني بحط علامة استفهام. تمام؟ تمام. طيب تعالى كده نشوف مع بعض. هنا بيقول لي last Friday أحمد went to the park. عايزة أقول يوم الجمعة اللي فاتت أحمد راح الحديقة. طب يا ميس بس أنت تمام، أنت اتفقتي معانا إن أول حرف لازم بيكون إيه؟ بيكون كابيتال. طيب وبعدين قال لك في نهاية الجملة حط نقطة. طب هو أصلا حاطط لي، هحطها تاني؟ لا، معنى كده إن في حاجة تانية في الجملة أنت ممكن محتاج تكبرها. طب إيه تاني أصلا بيتكبر؟ بص بقى، الكابيتال letters أو الحروف الكبيرة بتكبرها إمتى؟ إحنا قلنا number 1 مع بداية الجملة، بداية أي جملة بتكبر أول حرف. number 2 مع أسماء الأشخاص. يعني إيه؟ لما ألاقي اسم أي بني آدم زي مثلا أحمد، سلمى، أي اسم بني آدم أول حرف بيكون كابيتال. number 3 مع الشهور. يعني إيه مع الشهور؟ January, February, March, April، أي شهر بكبر أول حرف. رابع حاجة مع أيام الأسبوع Saturday, Sunday, Monday, Tuesday، أي يوم أول حرف كابيتال. طيب خامس حاجة مع اللغات والجنسيات. يعني إيه؟ أي لغة زي مثلا Arabic العربي، زي English إنجليزي. طب والجنسية زي مثلا Egyptian مصري، أنت جنسيتك إيه؟ مصري. تمام؟ طيب إيه كمان عندي؟ مع البلاد والمدن. لقيت مثلا كلمة أسوان، كلمة إيجيبت، كلمة باريس، أي دولة أو أي بلد أول حرف فيها برضو بيكون كابيتال. طب بص كده، كلمة فرايداي مش ده يوم من أيام الأسبوع؟ يبقى أول حرف فيه لازم يكون كابيتال. تمام؟ ندخل على number 2. Did you finish your homework؟ هل أنت خلصت واجبك؟ أول حرف هيكون كابيتال وده سؤال فهنحط question mark. My favorite food is pasta. أكلتي المفضلة بتكون الباستا أو المكرونة. هكبر letter M وهحط البيريد أو النقطة أهو في الآخر عشان دي جملة عادية. They visited their grandparents in Alexandria. هم زاروا أجدادهم في اسكندرية. هنا مكبر لي أول حرف خلاص في الجملة. طب عايز إيه تاني؟ عندك كلمة Alexandria، ما هي محافظة أهي، مكان، بلد، فهتكبر أول حرف وهتحط البيريد أو النقطة. بعد كده عندي what did you eat for breakfast؟ أنت أكلت إيه على الفطار؟ هكبر ال W وهحط ال question mark أو علامة الاستفهام عشان ده سؤال.
How old are you؟ انت عندك كم سنة؟ كم عمرك؟ أول حرف عندي capital ال H وهحط question mark. مريم drew a picture of a big blue whale. مريم رسمت صورة لحوت أزرق كبير. يبقى عندي الام capital ودي جملة عادية فهحط period. My uncle lives in Cairo يعني عمي عايش في القاهرة. الام عندك capital وعندك كلمة كايرو اهي محافظة أو بلد أو دولة. أنت هنا عندك السي لازم تكون capital وهو حاطط لك النقطة خلاص ما تحطهاش تاني. The teacher asked us to read the story. المدرس طلب مننا إن احنا نقرأ القصة. The أول حرف عندك ال T capital وال period. How many apples do you have؟ كم عدد التفاح اللي معاك؟ ال H بتكون capital وعندك هنا في ايه؟ هو عندك هنا ال question mark أو علامة الاستفهام. تمام؟ تمام. طيب تعالى بقى دلوقتي يا بطل نكتب مع بعض أول sentence أو أول جملة عندنا في الباراجراف. هو بيقول لي خلاص how to protect your environment، ازاي إن احنا هنحمي البيئة بتاعتنا. هنسيب space ونقول له we should، احنا يجب علينا. وفي كلمتين مهمين جدا انت هتحتاجهم في كل الباراجرافز بتوعك، كلمة should اللي هي يجب أن، وكلمة shouldn't اللي هي لا يجب أن، والاتنين دول لازم بيجي بعدهم الverb infinitive يعني الفعل في المصدر من غير أي إضافات. طيب احنا قلنا خلاص هنا we should احنا يجب علينا keep نحافظ، keep our environment، keep our environment clean لازم نحافظ على البيئة نظيفة، to عشان stay healthy عشان نكون صحيين. تحط الفول ستوب او البيريد، تحط خلاص النقطة بتاعتك بعد ما خلصت. طيب احنا ممكن نعمل ايه؟ احنا ممكن نزرع اشجار في كل مكان او نزرع ورد في كل مكان. يبقى هقول we can احنا نقدر plant نزرع trees and flowers. بس انا هطلع لك بقى بره عشان المكان يكفي. نقدر ان احنا نزرع اشجار وورد everywhere في كل مكان. حط النقطة. بعد كده احنا لا يجب علينا اننا نرمي القمامة في الشارع، او مثلا لازم نحط القمامة في سلة المهملات، الاتنين ينفعوا. يبقى مثلا هقول we should احنا يجب علينا we should throw نرمي trash القمامة in the bins نحطها في سلة المهملات. بص احنا استخدمنا كلمة plant وكلمة clean. طب save water هقول احنا لازم نحافظ على المية والكهرباء. يبقى we should احنا يجب علينا save water and electricity. وبس كده خلاص خلصنا أول باراجراف. يلا بينا دلوقتي ندخل على the second paragraph أو الباراجراف التاني. هنا بيقول لي your last trip يعني رحلتك الأخيرة، enjoy يستمتع، walk يعني يمشي، relaxed معناها كان مسترخي. طب هنقول له إيه بقى؟ هنسيب space ونقول له last week الأسبوع اللي فات وأعمل كوما I went on a trip أنا رحت رحلة with my family مع عائلتي. خلصت خلاص السنتنس بتاعتي، احط له البيريد او النقطة. we visited احنا زرنا a small village احنا زرنا قرية صغيرة near the city بالقرب من المدينة. the weather الطقس was sunny هقول له بقى اليوم كان عامل ازاي.
الجو كان مشمس. طيب أنا عملت إيه؟ أنا اتمشيت مثلا جنب النهر، يبقى هقول I walked beside. كلمة beside يعني بجانب، beside the river، بجانب النهر. طب أنا شفت إيه؟ I saw colorful flowers and ممكن نقول some birds، بعض الطيور. شفت ورد ملون وشفت كمان بعض الطيور. طيب ايه تاني؟ I relaxed، او ممكن اقول له I felt relaxed. I felt relaxed، انا حسيت ان انا مسترخي. I enjoyed، انا استمتعت. I enjoyed the quiet streets، وانا كنت مستمتع بالشوارع الهادية. وبس كده، انت يعتبر كمان كتبت له اكتر من الجمل اللي هو عايزها منك. وبكده نكون خلصنا مع بعض ريفيجن يونت 1 في السكند ترم بتاعنا. استنانا بعد العيد عشان نراجع معاك على نص المنهج بالكامل. وبس كده يا بطل، see you later.